الأيام اجت أم البنين لأمها وقالت أم البنين: يا أماه إني قد رأيت رؤيا البارحة. يعني أم البنين شافت حلم ورادت تسولف لأمها، فأمها أجابتها: خير ما رأيت يا بني قصيها علي. قالت أم البنين: إني قد رأيت فيما يرى النائم كأني في روضة ذات أشجار مثمرة وأنهار جارية. يعني أم البنين شافت نفسها بالحلم بمكان كله أشجار، وكانت السماء صاحية والقمر مشرقا والنجوم ساطعة، وأنا أفكر في عظمة خلق الله، من سماء مرفوعة بغير عمد وقمر منير وكواكب زاهرة. فبينما كنت في هذا التفكير ونحوه، وإذا أرى القمر قد انقض من كبد السماء ووقع في حجري وهو يتلألأ نورا يغشي الأبصار، فعجبت من ذلك، وإذا ب3 نجوم قد وقعوا أيضا في حجري وقد أغشى نورهم بصري، فتحيرت في أمري مما رأيت. يعني شباب بالرؤيا أم البنين شافت القمر وقع من السماء في حجرها، و3 نجوم من السماء وقعت أيضا أمام أم البنين، فصار أمامها القمر و3 نجوم. وتكمل أم البنين وتقول لأمها: وإذا بهاتف قد هتف أسمع منه الصوت ولا أرى الشخص، وهو يقول: بشراك يا فاطمة بالسادة الغرر، 3 أنجم والزاهر القمر، أبوهم سيد في الخلق بعد الرسول، كذا قد جاء بالخبر. فأمها قالت: يا أماه إن صدقت رؤياك فإنك تتزوجين من رجل جليل القدر رفيع الشأن عظيم المنزلة عند الله مطاع في عشيرته، وترزقين منه ب4 أولاد، أولهم يكون كأنه القمر و3 منهم كالنجوم الساطعة. وبالفعل أم البنين مثل ما قالت أمها تزوجت علي بن أبي طالب، وأيضا أنجب الطفل كأنه القمر وهو قمر بني هاشم أبي الفضل العباس عليه السلام، وأنجبت 3 أخوة لأبي الفضل كأنهم النجوم الساطعة. اليوم بهذا الفيديو راح نتكلم عن الحرة الميسرة باب الحوائج أمة الزهراء شريكة زينب في المصاب أم الوفاء أم الأربعة أم البنين عليها السلام. طبعا نسب أم البنين ما يختلفون عليه اثنين أنه كان من أشرف الأنساب، فهي فاطمة بنت حزام بن خالد بن ربيعة الكلابية. قبيلتها كانت من القبائل المعروفة عند العرب بالشعر والبلاغة والفصاحة والخطابة، وكان لها أجداد كثيرين معروفين بصولاتهم وجولاتهم وشجاعتهم. وأيضا شباب المعلومية، أحد أجداد أم البنين اللي اسمه مضر هو نفس جد رسول الله صلى الله عليه وآله وجد الإمام علي، فتخيلوا أحد أجداد أم البنين هو نفس جد رسول الله. وأيضا شباب لو نقرأ برواية الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام لمن قال لعقيل: انظر لي امرأة قد ولدتها الفحولة من العرب لأتزوجها فتلد لي غلاما فارسا. فقال عقيل: تزوج أم البنين الكلابية فإنه ليس في العرب أشجع من آبائها. وشوفوا شباب ايش قد هذه الكلمة كبيرة، ليس في العرب أشجع من آبائها. وكانت هذه الشهادة من شخص كان نساب العرب، يعني مو شخص عادي. فكان عقيل بن أبي طالب عليه السلام يعرف بأنساب العرب وآبائهم وأجدادهم. بكل اختصار شباب ما طول عليكم، أم البنين لا تعود ولا لها صلة قرابة بالشمر بن ذي الجوشن. الموضوع وما فيه أنه اثنينهم كانوا من نفس القبيلة، أم البنين من قبيلة الكلابية والشمر كان أيضا كلابي. فكنا سامعين برواية أنه الشمر لما جاء لأبي الفضل العباس عليه السلام وقال: أين بنو أختنا؟ فأجاب العباس: ما شأنك وما تريد؟ فالشمر قال: تعالوا لجيشنا وانطيكم الأمان. فأجاب العباس عليه السلام وقال: لعنك الله ولعن أمانك، أتؤمننا وابن رسول الله لا أمان له؟ ورجع الشمر متفشل من وراء حكاية العباس. شوفوا شباب بكل اختصار خل أشرح لكم شنو سالفة لقب أم البنين. العرب أيام زمان كانت من عاداتهم يكنون الأمرأة اللي تولد 3 أولاد فما فوق بأم البنين. يعني مثلا أي مرة جابت 3 أولاد 4 أولاد 5 أولاد فما فوق يكنوها أم البنين. ولكن السؤال: ليش أم البنين كانت كنيتها أم البنين من قبل أن تنجب البنين أصلا؟ يعني هي ما كان عندها أولاد ويكنوها أم البنين. هنا العلماء والمؤرخين انقسموا إلى نصفين. النصف الأول يقول إنه كانوا العرب أيضا أيام زمان يلقبون بناتهم أو يكنون بناتهم أم البنين. ليش يكنوها أم البنين من قبل أن تتزوج؟ على سبيل الأمل والتفاؤل، وإنه يتفائلون إنه بنتنا باشر عقبة تتزوج وتنجب لنا أولاد كثيرين، فنكنيها من هسه أم البنين. هذا بالنسبة إلى الرأي الأول. أما الرأي الثاني والأشهر يقول إنه لما أم البنين تزوجت من الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام، كان الإمام علي يناديها باسم فاطمة، يناديها باسمها،
فكانت أم البنين تلاحظ على وجوه الحسن والحسين والسيدة زينب علائم الحزن والألم، لأنه كان اسم فاطمة يذكرهم بأمهم فاطمة الزهراء عليها السلام. فهنا أم البنين راحت الإمام علي وطلبت منه أن ما يناديها باسم فاطمة حفاظا على مشاعر الحسن والحسين والسيدة زينب، فصار الإمام علي يناديها بكنية أم البنين. هذا بالنسبة إلى كنية أم البنين، ولكن لأم البنين ألقاب كثيرة مثل لقب أمة الزهراء، وأمة الزهراء شباب يعني خادمة الزهراء. ليش أم البنين تلقبت أمة الزهراء؟ أم البنين ما كانت موجودة بزمن الزهراء. أم البنين شباب ما كانت تعتبر نفسها زوجة الإمام علي، كانت تعتبر نفسها خادمة لزوج الزهراء وأولاد الزهراء، فلذلك لقبت أمة الزهراء. وأيضا من الألقاب الأخرى لأم البنين مثل مبيضة الوجه، ويعود أصل هذا اللقب لأنه كانت أم البنين دائما توصي أولادها أن يبيضون وجهها أمام الزهراء يوم القيامة. وبالفعل أولاد أم البنين ما قصروا، واحد تلو الآخر استشهدوا فداء للإمام الحسين، وفعلا بيضوا وجه أم البنين أمام الزهراء عليها السلام، فلقبت مبيضة الوجه. وأيضا من ألقاب أم البنين الأخرى مثل ميسرة وباب الحوائج. فكنا نعرف شنو فضل قراءة الفاتحة على أم البنين لتيسير الأمور. وأيضا أم البنين تلقبت بباب الحوائج لأنه ماكو شخص طلب من الله عز وجل بجاه أم البنين ورد خائب. ولأم البنين ألقاب كثيرة بعد مثل الحرة والوفية وشريكة زينب في المصاب. بهذه الجزئية من هذا الفيديو راح احكي لكم عن أولاد أم البنين بالترتيب بكل اختصار. فأول طفل رزقت به أم البنين هو العباس عليه السلام، وكان عمر العباس 35 سنة، وكان متزوج من امرأة اسمها لبابة بنت عبيد الله. ومن بعد العباس أنجبت أم البنين عثمان، وكان عمر عثمان 23 سنة، وبعض الروايات عمره 25 سنة. ومن بعد عثمان أنجبت أم البنين عبد الله، وكان عمر عبد الله 21 سنة. وآخر طفل أنجبته أم البنين هو جعفر، وكان عمره 19 سنة. وطبعا أولاد أم البنين عليهم السلام استشهدوا من الصغير إلى الكبير، يعني أول واحد استشهد هو جعفر، وآخر واحد استشهد هو العباس عليه السلام. فبيوم العاشر من محرم قال العباس لإخوته: تقدموا بنفسي أنتم، فحاموا عن سيدكم حتى تموتوا دونه. فأم البنين عليها السلام مثل ما تعرفون شباب بقت بالمدينة المنورة، ما حضرت واقعة الطف. والسبب صراحة هو ما واضح، ممكن هو كان طلب الإمام الحسين أن تبقى أم البنين بالمدينة المنورة وما تحضر واقعة الطف. فأم البنين ظلت مع فاطمة العليلة بنت الحسين وأم سلمة. ولقيت بعض الروايات تقول أنه كان مع أم البنين ابن العباس اللي هو الفضل ابن أبي الفضل العباس، ظل مع أم البنين بالمدينة المنورة. وبعض المؤرخين يقولون كان مع أم البنين عبيد الله بن العباس. وظلت أم البنين بالمدينة المنورة لحد ما اجت السيدة زينب عليه السلام من بعد السبي من العراق للشام. فكانت أم البنين هي خير مواسية للسيدة زينب على مصاب الإمام الحسين عليه السلام. واستشهدت أم البنين بالمدينة المنورة سنة 64 للهجرة بال13 من شهر جمادي الثاني في يوم الجمعة. وقال الفضل ابن العباس عليه السلام: لقد ماتت جدتي أم البنين، فانظر بالله عليك إلى هذا الدهر الخؤون، كيف فجع أهل الكساء مرتين في شهر واحد، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وطبعا أم البنين توفت بشهر جمادي الثاني، بنفس الشهر استشهدت به فاطمة الزهراء. وطبعا أشرف على تجهيزها ودفنها هو الإمام السجاد عليه السلام عبر ثلة من الهاشميات والمواليات. ولهنا شباب وصلنا نهاية الفيديو، أتمنى عجبكم واستفاديتوا منه. صراحة شباب المعلومات عن أم البنين جدا قليلة بالكتب، حاولت أن أجمع لكم أكبر قدر من المعلومات بهذا الفيديو. أتمنى عجبكم واستفاديتوا ولو بمعلومة. وإذا حاب تتواصل وياي بشكل شخصي